ሃይ ኩራን ተኸታተልቲ ቻናለይ ቤተሰብ ከመይ ኣለኹምለይ? ከምታነ ሰላም ለለኹ ሰላምኩም ብዝሕዝሕና ትርፍርፍ የረለይ ሕብረት ኣሕዋተይ ቤተሰብ ለይኩምኩም ድማ ላይክ እና ሰብስክራይብ ምግባር ቤተሰብ ኩኑ ወዲይ ድማ ሻዕ መጨረሻ ተኸታተልለይ ሕብረት ኣሕዋተይ ናይ ልማዓንቲ ዘል መፅሓ ቪድዮ ኣሰራርሓ ኬክ አይዲ እዩ። ስለዚ ላፍቲ ቪድዮ ከብለኩም ከም ትሪእዎ ኣለኹም ኣብዚ ኣቑሑት የዘጋጀ እኒሆ ብርቱካን እንቋቑሖ ሕሩጭ ዘባዲ ይካርጎ ቤኪንግ ፓውደር በነልያ ይዙ እዚህ ካ ስኳር ኣኽለን ስኳር ኣዘጋጀ ኣለኹ أوزيله مخلط يسحنا مالتي وتحاوسي وزيك على فرن لأكتي ساحن وزيله زيتي مالتي برتقاني 950 زين قاوحة لا سوركية زبادي خلات الجورة تبغون يركن فرقاية حتى كم هناك الخالي كتقمر لسلال دلخو مالتي أو زيك عند زبادي كن صوت كمات خلاخن أنا زبادي سلال متشين يا زبادي ويكارب والتقم لهم بتصاله صبوي من ميلي نوزي الأخلن سكر أنا سكر بزحي فتيكني يوصل الفتية نوزي كا زيت بمطانو بيكنج باودر حنت ملعقة ناي سكر مالتي حنت ملت ناي سكر ملعقة مانكا مش تيكو سخال ديالي وسخال دلهم فانيليا لجونويو مشتي يخلكنيونا نشتي يوزي تأمني هان ولا نشتي يلتقم طعم نشتي مالتيو عاوزي سكر لي ጮሌ ምጥቃም ትኽእላ ኢኽን በስ ኣነ ስለልሙቸኒ ብጣዕሚ ንእሽተይ እየ ልገብር ይጥቀም እየ እና ምጥቃም ለይ ካልእ እዩ ምን መየድሊ ምክንያቱ ስኳር ስለለዎ ጨው ብዙሕ ዘድልዮ ኣይኮነን እዚ ብደንብ ገይረ ከልጦ እየ ማለት እዩ ስኳር ክሻዕ ዝጠፍአለይ እዚ ስኳር ክሻዕ እንትን ልብል እና ዝንቋቑሖ ምናምን ክሻዕ ዝጠፍእ በደንብ ጌርካ ይልኸላጥ أنا خلطت أسللي ولا بزي بنت الخلط لهم خلطت الخلط كان وانجو يبزنين تن هاي كيك مالتي أوزي برتقانيو سامي أياز برتقان الفوت سوني اللي فوتني أنا برتقان اللي متقام تخلي ممكن وانجو يطعمي حرف وانجو يلقوره حد زي برتقان لي ولا خنطة 3 ساعات بزي برتقان يصرحين
حاوس اللي حسب دم جيرو أو زي نايت برتكان بدم جير كن حسب كنت فوق كنت أتوالد خلاهم طعمي فطريو أنا يتكمل لي زلنا يلعل قراف مالتي بس ما يقارت مفقفة بوفافك كلر يوصل لي كلا كنت كلر الكورة حدي فرعي أي كم ساعة نجن ولا خلت من كاملة كاليو كم ساعة كم تناي صحن لحزلكن النقم محفاسنا ما أنا بعين خاري خالن تنتقوري حنا زانا مخلط بتعمل إيه ساعة نشتي كينا أقول كينا ما تعمل تسقي مثل يعني يا بدين بكير خليت إيه طبعا جوين الليلة تزكاجير له معلش كنت تسقي مثل يعني زا مخلطت إيه ساعة تورتنا عليك وأنا مخلط يوم هذا قد خويني مالتي زي صحني زيت النحر جور اللي من تان حر وديوي اللي قلت حرجنا انت غير كل أي تهزي من دي الجيرة بجنب جيرة انت مقورية نخيت حزني مالتي وديوي تلعلل نحرقنا غور كله هو لا صحني جيرة كلويت أيالهم هذي لا فرنا مالتي بتعم غنيسة بتحت غنيسة كله عيه يهو زي أتمثل دسالة كلا رح يزوج يلا طعمي أنديم يمكن كل جزئين مالتي بيانت لو ما عندي صريح أنا أخسر لو ما عندي اللي يسرح أنا أخسر يعني شعل شيء ثاني يسرح لنا قنجويو مشت أقام مشت مسبونا خونتو اللي بطعمي حرف يهو أو زي قلبيتا الزجاجي صحني زجاجيني بعلتن سلا غادم بقولك يقولكم بعلتني أوصل القرصوي هورت هاتي الناس يمثل نيرتاني حتنا لايكنا سبسكرايب لي ترتو هورت هاتي بدي ليش عم شرشر إلي هاوركم زي زلت أنا حوم طعمي إلى مسكن طعمي الفوزيكم سلازي باي باي وكلا يبدي الراحة تشاو.